السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف، معكم أخصائية إيمان أنوار تازي. في إطار الحديث على المناعة، لأن أكثر حاجة غنحتاجوها في الوقت الحالي هي نحفزو ونقويو الجهاز المناعي ديالنا. الجهاز المناعي باش نسهلو علينا الأمور ونفهموه هو بحال العسكر ديال البلاد ديالنا. باش نحميوها خصها عسكر اللي كيكونوا مدربين، كيكونوا اكفاء، كيكونوا منضبطين وكيكون عندهم السلاح. الجسم ديالنا باش حتى هو نحميوه ما يدخلوش العدو، ما يدخلوش له دي بكتيري، ما يدخلوش له دي فيروس، دي جيرم. خاصو واحد الجهاز دفاعي اللي هو الجهاز المناعي. العسكر ديالو خلايا، انسجه، اعضاء اللي حتى هي كتكون متخصصه، كتكون مدربه. غير هو هاد الجهاز المناعي خصو اكزيجون، هو اكزيجون يعني ما كيقضيش باللي كاين، هو حساس بزاف ومتطلب بزاف وما كيقضيش باللي عطا الله. دونك خصنا نوفروا له دوك الطلبات ديالو، وخصنا عاود نحفزوه باش يؤدي الدور ديالو كما ينبغي. نحفزوه سيتادير انه نديرو فيه الحماس، لان غير لو فات ديال ملي كتكون مستريسي وعيان وطالع لك الدم وخايف ومرعوب وهذا، فهاد الجهاز المناعي كيهبط الارض. في حاله ما كتكون المورال عندك طالع وكتحاول ان تواجه الامور، فانت كتقوي هاد الجهاز المناعي ديالك. طبعا الجهاز المناعي كما قلت لكم فهو محتاج المجموعه ديال الحوايج باش يخدم لينا مزيان. الخلايا المناعيه باغا بروتين، دونك راه ليا الحبوب، راه ليا الذره، راه ليا الشعير، راه السمك، راه حتى اللوز، كركاع. حاولوا نعطيوه بروتينات اللي صحيه. الجهاز المناعي كذلك محتاج الفيتامين A اللي كيدخل في تكوين الخلايا المناعيه. دونك نجيبوا البيتا كاروتين، نجيبوها من خيزو، نجيبوها من الخضار الورقيه. محتاج الفيتامين سي ولا فيتامين المناعه في شليضه، فيها مطيشه ومعدنوس، والفلفله خضراء فيها الحامض، وفيها زويته ديال الزيتون ومعدنوس، ولا حمضيات، ليمون، كيوي، فريز. فهادو كيحتويو على نسب مهمه من فيتامين سي. ومحتاج الفيتامين او اللي كنلقاوها في الزيوت، زيت الزيتون اللي خصنا نستعملوه في الفطور، نستعملوه على الحسوه، نطيبوا به، او حتى في المكسرات، لوز، كركاع، اللي بغيتو، المهم حسب الامكانيات ديالكم. ومحتاج الفيتامين دي. فيتامين دي كنجيبوه من الشمس. اذا طول هذا الحجر لا قدر الله فغادي نحتاجوا المكملات ديال فيتامين دي، سينو الا كانت الشميسه راه تخرجوا للبالكون يضربكم شويه الشمس اولا تطلعوا للسطح. باش تقوى الخلايا المناعيه محتاجه عاود الفيتامين بي. دونك ذره، شعير، القمح بنخالته، قطاني، مكسرات. ديما حنا كتشوفونا ديما كندوروا في واحد، يعني في واحد الاغذيه، واحد الكاتيجوري ديال اغذيه معينه محتاج لوميغا 3. دونك اسماك، سورتو الاسماك، لان اسماك الدهنيه وكاين اسماك رخيصه، سردين، كابايلا، طون. دونك شوفوا نتوما كل مره نوعوا الطبق ديالكم، المهم جيبوا له هاد المواد هذا اللي كيحتاج ليها. المناعه خاصها زنك، خاصها كالسيوم، خاصها سيلينيوم، خاصها مغنيسيوم. هادشي راه غتجيبوه من الماكله المتنوعه، خضره، قطاني، حبوب. لاحظوا اننا شو حوايج اللي تنركزوا عليهم، حوايج بساط متوفره، ماشي غتمشيو داكشي اللي عمرتوا به لي شاريو ديالكم وجبتوه من السوبر مارشي. كاينين عاود مواد اخرى اللي تقدر تعاون، اللي فيها دي برينسيپ اكتيف اللي قويه، فيها مواد اللي كتعاون الجسم ديالنا من غير لي فيتامين، من غير الاملاح. حقا من الاملاح المعدنيه المهمه اللي خصكم تدخلوها الجسم ديالكم هي الزنك. وكما قلت لكم من غير لي فيتامين ومن الاملاح كاينين مضادات اكسده قويه كتكون في بعض النباتات، وكتكون حتى في الخضروات وفي الفواكه.
يعني هذا علاش غادي نقول لكم انه خاصكم تدخلوا باش تقويو المناعه ديالكم مشروبات عشبيه اللي قويه. مشروبات عشبيه اللي غادي نقولها لكم في الفيديو المقبل. هاد المشروبات لائحه طويله ديال المشروبات غتعاونكم بواحد الشكل كبير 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 بزاف، وغادي حتى غتبنوها، غتعرفوا عليها، غتعاونكم في حوايج اخرى مرتبطه بالصحه ديالكم من غير المناعه. ونتمنى انكم تكتسبوا هذه العاده ديال الاتزان، لان الاتزان ماشي ديما نشربوا غير اتاي، ماشي ديما نشربوا غير قهوه، ماشي ديما نشربوا غير الحليب. بالعكس هاد الاتزان هادو سورتو في العشيه في الليل لي كولاسيون يكونوا فيها هاد الاتزان، لان عندهم واحد المذاق، عندهم واحد الفائده. والثمن ديالهم ما كيكونش غالي. طبعا نتوما غتشريوهم، غتغسلوهم مزيان وغادي تستعملوه. دونك الجهاز المناعي اذا كان كيحتاج بحال هاد الاغذيه، فهو في المقابل كاينين شي حوايج اللي الاعداء ديالو. هاد الحوايج لي كونسيرف، داكشي اللي فيه كثره الملونات وكثره المضافات، الحاجه اللي فيها السكريات بزاف وحلوه بزاف، دونك هادو كيضعفوا لينا الجهاز المناعي ديالنا. ستريس، تخمام، الخلعه، كنا دوزنا وكندوزو في واحد المرحله ديال الستريس، ولكن خاصنا شويه نحاولوا نحفزوا بعضياتنا، نقويو بعضياتنا باش نخرجوا من هاد التجربه بسلام. ستريس والخلعه كيضعفوا الجهاز المناعي. قلت ما يدار كتخليكم تفيقوا بالليل وتنعسوا بالنهار. لا، الجهاز المناعي كيبغي النعاس، والنعاس خصو يكون بالليل. دونك حاولوا تاخذوا الكافي ديالكم من النعاس، نعسوا بالليل، ما تبقاوش كل ساعه مقابلين التلفازه، مقابلين هذا بالليل. دونك عندكم النهار كامل ما عندكمش بزاف ديال لي زاكتيفيتي، فات ما عندكمش بزاف ديال لي زاكتيفيتي، ولكن الجهاز المناعي راه محتاج عدو كذلك ديك لا سيدونتاريتي، تبقاو جالسين في الدار جالسين. الجهاز المناعي ما تيبغيش ان تبقى غير جالس، حاولوا تحركوا، قضيو اي حاجه في الدار. سينو الا ما لقيتو ما يدار غديروا يوتيوب ولا ديروا شي ابليكاسيون وتبداو ديروا الرياضه في البيت ديالكم. محتاج الاكسجين، دونك حاولوا تنشطوا الدوره الدمويه ديالكم شويه. حاجه اخرى، المناعه ديالكم كتكره كثره التسومات، دونك حاولوا ما امكن ان الماكله ديالكم تكون شويه خفيفه، ما تكثروش كثره ديال الليدان. الطياب يكون بزيت العود، القلي ما عندكم ما ديروا به. دونك هنا كاع العادات اللي تعودتوا عليها حاولوا تخلصوا منها في هذه الفتره هذه. حاولوا تبنيوا من جديد الجسم ديالكم، وحاولوا تكيسوا على المناعه ديالكم، لانها اكثر حاجه نتوما واقفين عليها في الوقت الحالي. الناس اللي عندهم المناعه قويه يقدروا يتصابوا بالمرض ما يحسوش بالاعراض ويتشافوا بلا ما يحسوا به. باغ كونطخ الناس اللي المناعه ديالهم ضعيفه ولا عندهم امراض مزمنه فيقدر ياثر عليهم المرض. فنحاولوا ما امكن اننا نقويو الجهاز المناعي ديالنا، نحاولوا نجيريو لو ستريس ديالنا، نحاولوا ما امكن في الدار نحفزوا بعضياتنا، ونستغلوا الوقت نديروا دي زاكتيفيتي مع وليداتنا ونقراو معهم، ونطلبوا السلامه من الله سبحانه وتعالى. من بين لي زاكتيفيتي اللي غيطمئنوا النفس هي الصلاه. صليو، دعيو في البيوت ديالكم ماشي على برا، لان اكثر حاجه كتهدد حاليا السلامه ديالكم هي الخروج من البيت. التزموا بالبيوت ديالكم وحاولوا ما امكن ان تاخذوا هذا الامر بجديه، لانه فريمون سي سيريو. وكرر، كاينين ناس دوزوا المرض وما حسوش به، لان الجسم ديالهم مقوم، مناعتهم قويه. الوغ قوموا الاجسام ديالكم، حاولوا تبنيوا من جديد الجسم ديالكم. هو في الحقيقه ماشي محتاجين غير الجسم ديالنا اللي يتبنى في هذه الفتره هذه، فاحنا محتاجين حتى عقول البعض تبنى. حنا عطينا المده طويله اهميه كبيره للاشخاص تافهين، اشخاص اللي كنلقاوهم دائما على السوشيال ميديا، كنلقاوهم دائما هما اللي كيتكلموا، كنلقاوهم دائما هما اللي كيثيروا انتباه وفضول الناس. اذا لاحظتوا في هذه الفتره هذه هاد الاشخاص انطفأ البريق ديالهم، لان ما عمرهم ما كانوا كيقدموا لنا شي حاجه اللي تفيدنا. الان
عاودوا كما كنقولوا عاودوا الضمسه، عاودوا الحسابات ديالكم، وعاودوا استغلوا الوقت ديالكم في شي حوايج اللي تفيدكم. قلبوا على معلومات، تقفوا راسكم، وعيوا راسكم، وعيوا وليداتكم. ما بغيوش ان وليداتنا يخرجوا غير واعيين ولا غير مسؤولين. بغينا وليداتنا يكونوا حتى هما يكونوا قدوه. بغينا نكون هاد البلاد تطلع. بغينا نكونوا، علاش ما نكونوش حنا؟ ما غنقولش ما نكونش طماع بزاف ونقول علاش ما نكونوش حنا الصين، ولكن عندنا كفاءات. نتمنى ان هاد الكفاءات هادي تستغل، ونتمنى كفاءات اخرى تبان، ونتمنى تعطى اهميه للتعليم والصحه والبحث العلمي. كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتمنى تستافدوا منه. نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم نتمنى لكم الصحه والعافيه.